بلى إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له ما شاء الله. يا سلام. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن ما شاء الله جيد جدا ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا
إن إلهكم إن إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إذا أراد شيئا أن يقول له كن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فالتاليات
ما شاء الله. نعرہ تکبیر الله. عزت قرآن زنداباد. عظمت قرآن زنداباد. नारे तकबीर, शान कुरान, गुलबर कुरान कारी हमर तमरीसी साहब زنداباد. ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء بيده ملكوت كل شيء وإليه فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وإليه ترجعون فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن